Lily, read سورة الناس. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Great job. Now read سورة الفاتحة. Alright. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب والضالين آمين. صدق الله العظيم. Now read سورة الإخلاص. Right. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. Great job. Sing the Arabic alphabet. Right. ألف باء تاء ثاء جيم هاء قاف دال ذال راء سين شين شين صاد دال تاء ثاء عين كري فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو yeah. Good. Now sing the English alphabet. Okay. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Name I A B C. Happy I U B O. Great job. Say bye.